أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. الله الله يوم يسمعون الصيحة بالحق يا رب يا رب يا رب ذلك يوم الخروج. لا إله إلا الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يا رب يا الله. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله الله. ذلك حشر علينا يسير. الله نحن أعلم بما نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله الله. صدق الله العظيم. جزاك